طبيعي داير، اشرب طبيعي داير. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكتة والله سكتة. مشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي داير شبيب. يلا اخوي شلون شبيب؟ ما ثاني شبيب شبيب. بالنسبه للبقره
تروح 100 جنيه تروح.
موت موت تعليت انا وين اروح بعد؟
شايف حضرتك اهلا وسهلا. مفيش منبر مفيش منبر وصولوا بعدك
انتم ماجورين؟ ولا مزين؟ لا صبر ما هو؟ يجي قدام وين؟ الناظرين. هات الصور هاي. ليش خليها فوق؟ لا نصور واحدة مو حتى كثير. مو اللي خوش رسمي. لا رسمي. حياكم الله، اهلا وسهلا على زيارة زايد اشرفي، اهلا وسهلا.
محمد طلعت الضابط الجنرال ماشي تفضل لو هيك قاعد الله يبارك
ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي. سكتة والله تمشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي داير شبيب يلا اخوي شلون تشبيه؟ ما ثاني شبيه شبيه؟ بالنسبه للبقره شبيه